السلام عليكم، toujours قبابو. Bon، وصلت نوبتك حسبان. اليوم غنتهلا فيك، اليوم غنكرمك حسبان. انت مريقي معدي طاغي، هادشي ما عطاكش الله، وليتي بغيتي تطغى على عباد الله، وليتي بغيتي تطغى على الفقراء وتطغى على المساكين. حسبان كنعرفك مزيان حيت انا ولد درب السلطان، تحية لولاد درب السلطان. Pendant 5 ans كنتي رئيس الجماعة في درب السلطان، وريني زدتي في درب السلطان، ها وريني زدتي في درب السلطان، ما زدتي والو. طرقان حفرتيهم، الشارع في دار رديتي زباله، طريق مديونه كرفستيها. اش نقول لك، الجرده ديال ساحة السراغنه اللي كانت معلمه، كان كلشي كيعرفها بدرب السلطان، جيتي خرجتي عليها. ثانيا حقرتي ولاد درب السلطان بزايد، وليتي طاغيه، وليتي طاغي لواحد ال niveau اللي ما غنتخيلوش. كنميكو عليك كنقولوا هو غيعيق غيعيق، وانت ما بغيتيش تعيق، ما بغيتيش ترجل شويه. غنقول لك حاجة، غنقول لك واحد الحاجة، انت جيتي الرجاء فرقه كبيرة عليك، وكتبغي تبين انك انت رجاوي، انت ماشي رجاوي، انت مريقي. انت بغيتي دي من الرجاء، حيت جيتي ب zéro بالرجاء، جيتي 0 درهم وبغيتي دي من الرجاء، حيت كون ما بغيتيش دي بالرجاء، اول حاجة ملي شديتي، ملي وليتي président ديال الرجاء، قلت لهم الصندوق خاوي، بغيتي تطلب بها. واش فرقه كبيرة عندها القاب، جيتي انت بغيتي تطلب بها وتطيح بها. ثانيا شد، ما عمرش شي président كيشد فلوس برا البيرو وكيشدهم liquide، يعني بغيتي تسرق ياك، بغيتي دي، وكتسولو كيقول لك واش جبتي الفلوس، جبتي الفلوس وشتيهم ليا liquide، وجابهم لك liquide وقال لك كميهم سيجاري وجاه الطبل دوي. ثانيا جريتي على ديك المراة اللي كدير femme de ménage في الرجاء، اللي كتاكل طرف الخبز حلالا طيبه، جيتي جريتي عليها، ها الاولى. ثانيا ما خلصتيش الخدامة اللي عندهم اكثر من 50 عام، وانت جيتي يا البارح يا المريقي يا حناك الطبل يا شرشابير، وبغيتي دير فيها، ما عرفتش بغيتي دير فيها الجبروت ديالك. ثالثا حبستي الجمهور. رابعا منخرطين ما بقاوش تايقين فيك، هزوا الثقة ديالهم. اش نقول لك، وانت باغي السبان وضربتي وبكا وسبقني وشكا ومشيتي بوزيتي plainte بالسيد، مع العلم ان السيد ميسور الحال، ميسور الحال درجه ان البيرو ديالو سابغو بالخضر، درجه بان السيد مهور كيموت على الراجا، كيخسر من جيبو، كي investit من جيبو. جيتي انت باغي دي من الراجا، انت باغي تشفر من الراجا، حيت كون جيتي بغيتي تخدم الراجا بالك الماتش كبر عليك، ما قدرتيش، رجع في حالاتك، حاطه لك شي كتبغي الراجا، ولا كيف كتقول ود الراجا وباغي الراجا، ماشي محسوب على الفريق ديال الراجا. وخامسا بودريقه راجل عليك، علاش؟ حيت واخا باقي صغير راجل عليك. انا ما كنعرفوش بهذه الناحية وما عندي ما ندير به بمعرفه ديالو، اللي كيهمني انه ما كانش معدي على دوك الناس اللي مقوده عليهم في terrain الراجا، كان كيدور معاهم وكان كيصيفط لهم الحولي ديال العيد. انت جيتي بغيت تشفر من الراجا، قول لي واش انت مريض في راسك ولا ماك؟ حتى ال forme ديالك بحال ديك المرسيدس، واش بقات في السيكار دوي؟ جيتي بغيت تبهدل بالراجا، c'est normal غتبقى دي في السبان، c'est normal غتبقى. غنقول لك واحد الحاجه، هذا اول clash خرجت به، ما بغيتش نسبك، فهمتي؟ ما بغيتش نطيح بك حيت عرفت عندك ولاد، فهمتيني؟ عرفت عندك ولاد، ولاد كنتي راجل، حط démissionner اليوم قبل من غدا، sinon غنبقاو نزيدو معاك في المعيار وغنوصل معاك شي حاجة اللي ما كايناش، باش تجي تطيح في الفرقة ديالي ما غاديش تطيح بها. وتحياتي، وكنحترم جميع فرق ديال المغرب كاملين من طنجه حتى القويره كنحترمهم، ولهذا لان فريق الرجاء غيبقى كبير بيك ولا بلا بيك. كان حانات، كان الابيض، ما عمرهم شي واحد دار بحال بودريقه اللي باقي صغير اللي كدوي عليه انت، اللي كتقول ليه دا ما دا، قال لك اجي نريح انا وياك في الطابله وندويو، قال لك اجي نريح انا وياك في الطابله وندوي، يعني انت فكرتك العجينة يوجه العجينة، كون ما كانش فكرتك العجينة غتقول لي نجي نريح. وثانيا ما عندكش حق تحبسو، بغى يخلص خليه يخلص وينخرط مع الراجا، حيت هذاك كيولي دعم ديال الراجا. ما قلبتي على les supporters، ما قلبتي على les sponsors، ما قلبتي على والو، جيتي كتخرب في الراجا، يعني انت الراجا درتيها projet، ولكن الراجا راه عاقوا بك والجمهور ديال الراجا عاقوا بك. وفي هاد المناسبة هادي كنبغي نشكر اللعابه ديال المنتخب. Franchement, il a fait un bon match hier. Malgré on n'a pas de chance. Mais كنقول لهم كنتو مزيانين، وكنتاسف على دوك الناس اللي محسوبين على الريف، على الناس ديال الحسيمه، حيت هذوك ولاد بوليزاريو ماشي الناس ديال الحسيمه اللي كنعرفوا، الناس ديال الريف، حيت من تما خرجوا مناضلين ديال المغرب وكانوا كيموتوا على الراية ديال المغرب، يا المشاميت يا الرعاوين يا ولاد بوليزاريو. والله الوطن الملك، ماشي تملق ماشي تشحام، كنموت على البلاد. قبابو toujours حسبان، عطى الراجل التقار، ولا غنزيد نوعتك ولا غنزيد نعذبك في حياتك. انا غنعذبك بالهضره، ما غنعذبكش بشي حاجة اخرى، غنعذبك بالهضره، غنعذبك بها، فهمتي؟ تحصلتي بفلوس 5000 درهم، اش بغيتي دير ب 5000 درهم؟ يعني مولف كنتي كدير في الجماعة، وسير تهلا بلا ما نكمل معاك. انت عندك جوج طوموبيلات وكاميو، بغيتي تصعب راسك، عندك النص في المغرب ولا مالك؟ شي انت شي انت وليتي في الحكومة ولا وليتي président بلاص بن كيران، غدير لنا المشويطه معلم. سير تهلا تا عباد الله، وليتي تحبس عليها الباب بحال انت ما عرفت شكون انت جيتي البارح، واحد عنده 50 عام بغيتي تبهدلو، انت ماشي نقول لك سير بلا ما نكمل معاك السبان، راه حشمت على قبل الولاد اللي عندك. سير تهلا.